السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المرشح علي حسن علي داود محمد، مرشح لمجلس الأمة 2024 الدائرة الأولى. في الدائرة الأولى باكج يو لاف فروم كويت سيتي، لازم أقولها. يعطيكم العافية، وشونكم وش أخباركم وش مسوين. ونرجع اليوم معاكم في ندوة مثل ما أنا وعدتكم في البوديوم. قلت لكم اني راح اسوي ندوه ان شاء الله في الايام الجايه. راح اسوي ندوات ان شاء الله، راح احاول كثر ما اقدر اجمع اكثر من اسئلتكم واسوي الستديز واعطيكم الاجابات اللي انتم سالتوني فيها، وان شاء الله راح تكون اجابات يعني راح اكفي وفي من ناحيه الامور هذه كلها. بخصوص راح ابدي اول شيء اليوم اسوي، ما راح اطول عليكم، فراح ابدي ندوه بسيطه. راح اعرف نفسي على حق الناس اللي ما يعرفوني، وبخصوص حق اللي يعرفوني تقدرون تطالعون الفيديوهات اللي انا سويتها عن اسقاط القروض، عن التعليم مسويها، بس هم راح اضيف شغلات جديده بخصوص اللي هو الامور اللي جايه حق اللي هو البرلمان الجاي. الحين بخصوص يعني تقريبا، يعني انتم عارفين احنا اغلبيه الاعضاء والمواطنين كلها عارفين، يعني احنا امورنا التصليح يعني الاصلاح السياسي كله يعني تقريبا متشابه. امور تتعلق في الاسكان، او تتعلق في الاشغال، او تتعلق في البنيه التحتيه، او تتعلق في الامور الاقتصاديه، متشابهه، بس نوعا ما لازم يكون توافق بين البرلمانين، يعني بالسلطه التشريعيه والسلطه التنفيذية، علشان نوصل لحل لتطوير تحسين معيشة المواطن وتطوير البلد من ناحية الخدمات والأمور هذه كلها. زين، الحين بخصوص أكثر أسئلة، راح أبدي أول شيء من أكثر أسئلة لأقل أسئلة. بس أول شيء حابة أعرف على نفسي. مثل ما أنتم عارفين أنا اسمي علي حسين علي. علي، ليش ما تسوي لأكثر أسئلة سألته ليش ما تسوي بث مباشر؟ ما راح أسوي بث مباشر لأن ما بيدش بجدال مع مثلا في ناس مثلا بالكومنت تحت، أو بالشات مثلا تلاقيهم يتكلمون ويقولون شغلات انا ما بيتحمل هالمسؤوليه. فانا اضطريت اني ما اسوي بث مباشر، فحبيت اني اسوي تسجيل وبث وايد احسن. اخذ اسئلتكم عن طريق السوشيال ميديا بلاتفورم، سواء كان بتويتر سواء كان في يوتيوب، اجمع الاسئله واجاوب على اسئلتكم كلها، وان شاء الله اللي يقدر عليه يقدر. بس الاسئله الحساسه والاسئله اللي فيها شويه نوعا ما يعني صعب انك تجاوب عليها، سامحوني ما راح اقدر اجاوب عليها، لان اسئله شويه قد تؤدي الى فهم الناس في الوضع الخاطئ. زين، الحين السؤال اللي بعد عليه، وين مقرك؟ انا مقري ما عندي مقر، انا راح اكون هني عن طريق اليوتيوب السوشيال ميديا بلاتفورم. راح اسوي بث لكم اللي هو اللي تبونه، واتكلم وياكم واتواصل معاكم عن طريق اللي هو السوشيال ميديا. فمقري هو عن طريق اللي هو السوشيال ميديا بلاتفورم. الحين بخصوص الاسئله اللي بعدها، علي انت هل تنتمي حق كتله معينه وحق تيار؟ لا ابدا، انا مستقل، لا انتمي حق كتله ولا حق تيار. فهذا معلومه جدا مهمه حق اوضح حق بعض الناس وحق بعض الشباب، اني انا لا انتمي لا حق كتله ولا حق تيار، انا مستقل يعني من ناحيه الوضع السياسي. الحين بخصوص الحين ندخل في الاسئله اللي اكثر شيء انتم سالتوني فيها في الاونه الاخيره. انزين، نبلش من سؤال. انزين، فالسؤال هو علي، شنو رايك باداء الحكومه الجديد؟ يعني بالحكومه الجديده شنو رايك؟ في ناس سالوني عن الحكومه السابقه انا ما راح اجاوب. انا راح اجاوب على الحين على فقط على اداء الحكومه الاخيره، وراح ابدي كرايي الشخصي. انا الصراحه اشوف ان اداء الحكومه الاخيره جدا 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 جيد. زين، الحين بتقولوا لي شلون ليش في الاونه الاخيره انا راح اقول لكم ليش. هو في بعض الامور تحتاج لها، يعني ممكن مع الوقت ممكن تتعدل اسرع، بس في بعض الامور قد تحتاج لها شويه نوعا ما ملاحظات خفيفه. بس احنا يعني كمبدئيا انا بصراحه اشوف ان مبدئيا وايد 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 زينه. يعني قاعد اتكلم على حكومه سمو الشيخ دكتور محمد الصباح السالم، صراحه وايد زينه. اشوف انه بصراحه اختياره حق الوزراء قد يكون يحتاجون بعض الوقت من ناحية الستاديز، قد تحتاجون بعض الوقت من ناحية ان تعرفون كوزير انت عنده طاقم تحته، هو على الهرم وتحته كله طاقم بيحتاج له مثلا ناس يدد، يبي يتعامل معاهم، بيشوف الافكار، بيدرس الوضع الوزارة، بيدرس وضع الموظفين، بيدرس وضع الخطة اللي بيحطها، يبي يسوي انتاجية. خصوصا ان في بعض الوزراء قد تحتاج مثلا وزارة وزارتين ثلاث وزارات، هذا بعد يعني يعتبر اوفر ستريس. هذا عرفت شلون؟ انا مو كدفاعا عنهم، بس انا قاعد اشوف انه كمبدئيا كخطوه اولى في الفتره الاخيره اللي قاعده تصير، انا قاعد اشوف ان في يعني امبروفمنت بصراحه. يعني انا قاعد اشوف ان في تحسين
خصوصا انا راح اتكلم الحين واحد واحد، بس قبل ما راح ادش في التفصيل، فراح اتكلم بس بحط هيدلاينز على بعض الوزراء، زين يعطيهم العافيه، يعطيهم العافيه كلهم صراحه، زين. فيعني يعني انا قاعد اشوف انه في تحسين، قد يكون يعني مع الايام الجايه نشوف احنا يعني ونراقب ونشوف احنا هل الامور راح تتحسن او راح تظل على وضعها الطبيعي او راح تقل. بس انا قاعد اشوف بصراحه في امبروفمنت، يعني هو مو يعني مو مثلا ان يعني بالنيوترال سايد واقف لا بالنص مثلا ما يتحرك لا يصعد ولا ينزل، لا في امبروفمنت، يعني في امور، في تحسين، في حركه، زين. هذا الحين من ناحيه اللي هو انا قاعد اشوفه. انزين بتقول لي شلون قيمته؟ انا الحين اقول لكم شلون قيمته. خلينا ناخذ اول شيء اكثر الامور اللي كانت تداول فيها من ناحيه الانفراستراكشر، اللي هو وزيره الاشغال ووزيره اللي هو البلديه، اللي هي الدكتوره نوره المشعان. انا بصراحه اشوف بصراحه جدا يعني وزيره مجتهده يعطيها الف عافيه، قاعده تحاول تسوي يعني امبروفمنت من ناحيه اللي هو الشوارع ومكسره. تعرفون شوارعنا كبار ويحتاج وقت، ما يصير انتم يعني تبونه بالضبط الحين كله، لا هذا يحتاج طاقم ويحتاج وقت ويحتاج يعني امور. بس انا انصح نصيحه، يعني اول شيء تبلش في المين هاي ويز، يعني مثلا دار الاول الثاني الثالث الرابع، بعدين تدخل بالروتس اللي هو البرايمري، او اهم شيء عندك المين، بعدين البرايمري ممكن مو مشكله، هذول يعني ندخل فيهم بعدين، يعني داخل يعني المناطق الداخليه ممكن بعدين تدخل. بس احنا اول شيء اهم شيء عندنا اياهم هو المين رودز، اللي هو عندك شيء اللي هو المين رودز، فهذا يعتبر وايد اهم، يعني انه يكونون اهم انك انت تسوي له صيانه، سواء كانت في حفر كراكس او ايا كان حق المستقبل، يفضل انه تحتاج له صيانه. انا قاعد اتكلم اول شيء بس عن المين رودز، هذه ملاحظتي انا يعني كرايي الشخصي، يعني عرفت شلون؟ ان شاء الله بس ما تزعلون. زين. المهم ف انا قاعد اشوف صراحه ان الوزيره جدا مجتهده، وخصوصا يعني في اي تفاعل في السوشيال ميديا او اي تفاعل من ناحيه الامور اللي تحتاجها، هي قاعده يعني على طول يعني ترد وتسوي اللي يعني اللي الناس تبي. فانا اشوفها بصراحه جدا مجتهده ويعطيها الف عافيه، وان شاء الله يستمر يعني الموضوع اكثر. في امور كثيره تحتاج لها بس انا ما راح اتطرق لها، لان انا قاعد بس يعني كمجرد كتقييم بسيط يعني، وكلهم يعطيهم العافيه الوزراء كلهم، يعني بصراحه انا اشوفهم زينين. الوزير الثاني زين، انا صراحه اشوفه يعني اي وزير الداخليه والدفاع بصراحه انسان مجتهد، يعني هذا ما شاء الله لا اله الا الله. يعني الشيخ فهد اليوسف بصراحه يعني مثل ما شفنا الاونه الاخيره، خصوصا انه وايد ناس دازين على موضوع الجناسي. الكل قاعد داز لي موضوع الجناسي يدزولي. عرفت شلون؟ فالكل ما في حين كل الناس قاعد يدورون على سالفه موضوع الجناسي. علي شنو رايك؟ المهم انا ما راح اتكلم في الموضوع هذا. انزين انا راح الحين اتطرق شويه. بصراحه اداء جدا جميل، اداء وايد زين في الاونه الاخيره. قد نحتاج بعض التعديلات في مواضيع المرور، بس عندي ملاحظه بسيطه، يعني هو كرأي الشخصي. هل حقل الدره ناصبين عليه علم الكويت والسعوديه ولا لا؟ مو موجود. بس انا كرأي الشخصي يعني بدي اعرف هل موجود، يعني حاطين علم الكويت وعلم السعوديه في حقل الدره، او بعض الجزر كلها مثلا عندنا في الكويت هل فيهم عليهم علام الكويت؟ بس احب يعني اعرف اذا في، بس احب يعني يقول لي احد يقول لي، اذا ما في يعني عادي يعني، بس انه كمعلومه احب اعرفها انا. انزين. ف هذا بصراحه اشوف يعني موضوع جدا بصراحه مفيد، بالعكس يعطيهم العافيه في الاونه الاخيره. بخصوص الحين وزير الاعلام بصراحه هم من في الاونه الاخيره، بخصوص الرقابه، بخصوص اللي هو العمل اللي صار عن طريق الانتخابات، وايد زين. قد في بعض الامور يحتاج لها شوي نوع ما دراسه في اللي هو المسلسلات، يعني ما تشوفه يعني إن يعني موضوع كبير، بس يعني ممكن يحتاج له شويه يعني نوع ما ديسكشن شويه، يعني تتساهل وياهم، يعني موضوع عادي مسلسلات يعني مو شيء يعني. قد يمكن الله اعلم يمكن شنو هم، انا ما الصراحه ما شفت المسلسل، فانا قاعد بدي كراي الشخصي يعني، عرفت شلون؟ وتقريبا يعني كل الوزراء يعني ما شاء الله يعني ادائهم يعني كبدايه يعني يعني كبدايه زين. يعني عندك مثلا وزير التعليم العالي، وزير التربيه والتعليم العالي ما شاء الله قاعد سوى وقع اللي هو حق الصيانه، اللي هو وزير التربيه. لحظه، وزير التربيه وين؟ وزير التربيه هيك، وزير التربيه اللي هو دكتور عادل عدواني. اي بصراحه انه اداء وايد، يعني انا قاعد اشوف الاونه الاخيره من ناحيه ان اعتماد الشهادات، وبخصوص اللي هو صيانه المدارس بالتكييف
والماي والفلاتر والامور هذه كلها، وان شاء الله الحمامات بعد يسوونها. عرفت شلون؟ تكرم الحمامات لازم يسوونها بعد. فالامور هذه كلها تحتاج لها صيانه. فبصراحه يعني انا قاعد اشوف انه في امبروفمنت يعني زين كلهم. فما راح ادخل فيهم واحد واحد الحين حاليا، انا ما راح اتكلم. بس اخر شيء حاب اتكلم فيه اللي هو وزير الخارجيه، خلي يعني يسرب في موضوع شنغن. عرفت شلون؟ خلي شوي يسرب في موضوع شنغن، لان في وايد ناس تبي ترتاح من موضوع شنغن، وان شاء الله خير يعني، احنا متفائلين خير ان شاء الله. عرفت شلون؟ هذا كراي يعني كراي العام. اذا ما راح ادخل في الديتيلز، ما راح اتكلم. يعطيهم الف عافيه كلهم صراحه، ادائهم جدا جميل، اختيار جدا موفق. وان شاء الله في الايام الجايه مع خارطه تشريعيه جديده ان شاء الله راح تكون اضافات جديده على الخارطه التشريعيه لتحسين الخدمات العامه، تحسين المعيشه، تحسين الامور هذه كلها. الحين بخصوص الحين للشباب اللي كانوا يسالوني موضوع اللي هو الموضوع المادي، زين، علي يتكلم عن الموضوع الاقتصادي، علي يتكلم عن الموضوع المادي، علي احنا شلون الزيادات والعلاوات، الامور هذه كلها زين. وعلي احنا صدق احنا عندنا عجز سنوي. شوفوا شباب، راح اجاوب على سؤال بخصوص اللي في بعض الاخبار تطلع يقولون ان الصحف انه مثلا او شركه معينه تطلع تقول لك احنا عندنا عجز، في عندنا عجز مثلا 6 مليار او ايا كان. انزين، الانستيميشن هو حاطه يقول لك احنا ممكن يكون عندنا عجز 6 مليار. زين، شوف انا كرايي الشخصي انا بتكلم فيها من ناحيه يعني بعطيك اياها من ناحيه علميه. زين، شوف لو انت فرضا سويت بروفيت مثلا، انت الحين بسنه عندك اكيد سنه او سنتين لازم تسوي بروفيت 2 to 3 بليون ييرلي. لو نفترض يعني انت ما قاعد اكلمك عن في استثمار في اشياء كثيره تقدر تطلع فلوس فيها، بس انا قاعد اكلمك على ابسط شيء من ناحيه الاستثمار. لو تاخذ مليار تحطه بس فقط وديعه سنويه، يعطيك كم برسنتج؟ احنا خلينا نقول 6% على اللي هو اللوكال انكم، اللوكال ماركت عندنا مثلا مني، انا ما قاعد اكلمك انترناشونالي، خلينا نقول لوكالي. زين، لوكال بانكينج تقول هاك هذه مليار، كم تعطيني ييرلي بروفيت؟ زين 6%. الحسبه عليك، انا ما ادخل فيه في الديتيلز. هذا انت مطلع بروفيت. زين، انا قاعد اكلمك هذا ابسط شيء، ابسط شيء. زين، هذا ابسط شيء. لو تحطها مثلا وديعه او مثلا any kind of investments او تبي تخليها compounding methods ايا كان، انا ما حتكلم في الديتيلز لان قلت لك يعني الموضوع طويل وايد وكبير. فهالامور انا ما اشوفها بصراحه. انا يعني الخبر يعني لما يقول لك احنا عندنا يعني مثلا يقول لك في عجز، انا اشوفها يعني جدا يعني mathematically صعبه. زين، انا ما اشوفه ممكن بالسبندنج. بس احنا خلينا نشوف يعني لازم اول شيء يتكلم المحافظ البنك المركزي، لازم تدقق بعدين مع ديوان المحاسبه، لازم بعدين تدقق مع اللي هو عندك يا وزاره الماليه، تشوف شنو الانكم عندك، شنو الاوتكم عندك، شنو الاكسبنسز عندك. انزين، هالامور هذه كلها مثل مثلث لازم انت تفهمها. لازم الحين يعني مثلا عندي في ناس مثلا يبي يسوون زياده، مثلا عندك وزاره الكهرباء يبون زياده علاوات، لازم يخطمون ديوان الخدمه المدنيه، وبديوان الخدمه المدنيه لازم يعطيك يشوف ايش كثر مثلا من الميزانيه الموجوده علشان يردون عليهم، واتفاقيه مع قد يكون في ميزانيه زياده نقدر نصرفها حق الشباب المستحقين علشان ياخذون اللي هو بدلاتهم، سواء كانت في اي وزاره عندنا في الكويت او الزيادات. فانا اشوف ان من ناحيه ان هل في مثلا عجز، انا اشوف لا، صعبه يعني. انا كرايي الشخصي اجابه على هالسؤال اشوفه صعبه. الحين ما راح ادخل في الديتيلز، عرفت شلون؟ فبعطيكم بس الهيدلاينز، هذا كرايي الشخصي. زين، الحين بخصوص الشباب اللي كانوا قاعد يسألوني بخصوص بتحسين معيشة المواطن. شوف، تحسين معيشة المواطن فيها أمور كثيرة قد تحتاج لها تعديل. يعني مثلا عندك يا زيادة التقاعد، في ناس درسوا جامعة من المتقاعدين وراحوا كملوا دراستهم، سواء كان باتشلر ديجري، ماستر ديجري، ليسانس، وتخرجوا من الجامعات وتقاعدوا وعطاهم انكم مثلا آخر شيء مثلا خلينا نقول وصل راتبه 1000 دينار وين كان. ومثلا في شخص مثلا كان بالثانوية ما كمل دراسته، أو بالمتوسطة ما كمل دراسته وين كان، وقاعد فترة طويلة أو خدم جهة معينة وتقاعد وعطوا راتبه مثلا 400 دينار. أنت الحين لما تزيد اللي ب 400 توصله 1000 على 1000 بألف عافية. إحنا مو ضد الفكرة هذه. الحين اللي ب 1000 ما راح يصعد راتبه،
فمسكين ظلمت اللي ابو 1000 اللي درس الجامعه وراح وتعب مسكين وقط فلوس، واللي ب 400 6. فهني راح تصير في اشكاليه كبيره، بخصوصا ان في احد من عضو في مجلس الامه تكلمت في موضوع جدا مهم بعد فتحت الباب، اذا حتى اذا تم زيادتهم مثلا خلينا نقول غلاء المعيشه هم ما راح يستفيدون. فهذا موضوع جدا مهم يحتاج له دراسه. انا اشوف ان هالموضوع لازم يحتاج له تعديل في الخارطه التشريعيه الجايه. قد يكون يعني انا بصراحه اشوف في ناس انظلمت وفي ناس استفادت في هالموضوع، واللي استفادوا في هالموضوع هذا وهم الناس اللي كان عندهم راتب اقل، عليهم بالف عافيه، احنا مو ضد الفكره هذه، بس اللي راتبه اكثر لازم هم من بعد يعني احنا ننصفه في هالموضوع هذا. زين، هذا من جانب. الحين اللي هو انتم تكلمتوا اياه من ناحيه اللي هو الغلاء المعيشي وتحسين عيشه المواطن، الحين في امور كثيره قد تكون فيها من ناحيه الكهرباء والماء، انا في امور كثيره جدا جدا. انزين، من احد الامور الاساسيه اللي تكلمت فيها انزين بخصوص التعليم، اللي سألتوني انتوا اخر مرة على التعليم. انا سويت حين محاضرة في اذا شفتوها في الفيديو الجاي، فيديوهات اللي موجودة عن التعليم، تكلمت عن التعليم، بس اليوم بحط اضافة زيادة على ناحية التعليم، لان في وايد ناس كانوا يسألوني من ناحية التعليم. احنا نظام التعليم مالنا لازم نشيل فكرة الميمورايزيشن. هذا الميمورايزيشن الحفظ هذا لازم نغيرها، لازم نخليها سكيلز. سالفة انك انت بتخلي كل شيء ميمورايزيشن تحفظ عشان دش الاختبار. يعني شوف، انا قاعد اكلمك عن البرنسبل يوم احنا كنا ندرس في بريطانيا لما يعطيك له ورقه مثلا بالاختبار، احنا يعطيك له ورقه فاضيه، يحط لك سؤال واحد فوق، يقول لك determine و solve، بس اكتب اللي تعرفه انت. زين، بناء على انت فهمك وانت شنو كاتب الدكتور يقيمك. زين، الحين اختبارات اللي ABCD واختبارات اللي انت مثلا تعال جاوب واحفظ وجاوب الميمورايزيشن، هذا ما اقول لك انه مو زين، هو زين، بس انا اشوف ان الميمورايزيشن موستلي ترى يعني قاعد يصير يعني كأنه قاعد ناخذ منهج قديم، منهج وايد قديم، ما في شيء يعني مثلا جديد تقدر تحطه وتضيف عليه، لانه هو المنهج واحد. ترى على فكرة المناهج اللي بابتدائي سواء كانت في الكويت او دول العالم كلها او بالمتوسط او ايا كان، هي نفس الشيء. يعني انت تدرس بالابتدائي جدول الضرب نفس الدول العالم كلها، او قسمه او الجبرا او ساينس او بيولوجي او ايا كان، كله يعطونك الستاندرد انفورميشن، كله معلومات عامه. عاد طريقتك انت بتوصيل المعلومه وفهمك المعلومه هاي يحتاج لها سكيلز. يعني مثلا لما تحط لك انت مدرس يبي يوصل لك المعلومة عن طريقة معينة، يقدر يوصل لك إياها طريقة سهلة أو يقدر يعقد لك إياها، بس هذا يعتمد على أنت تلقيك للمعلومة. لازم أنت تبحث، فالسكيلز أنت لازم تتعلم شلون تبحث عن المعلومة. فإحنا يمكننا في أوروبا كان يعلمونا إحنا شلون نبحث عن المعلومة، فإحنا كان عندنا يصير مثلا فضول أن بنتعلم كل شيء عن طريق البحث. إنزين، مو أن مثلا المعلومة متواجدة عندنا في البوك أو في الريفرنس ويلا تعال أنت احفظ وطبق، لا. يعني الميمورايزيشن هذا خلاص لازم يتلغي، لازم يصير سكيلز، لازم يتطور. زين، عاد هذا انت عاد دورك تربويين وعندهم ناس اكاديميك جراجويشن وبروفيسورز وهالامور يقعدون مع بعض، هم عاد يعطونك الحل الامثل حق هالموضوع هذا كله من ناحيه اللي هو التعليم، تطوير المناهج التعليم والتعليم. بس بخصوصا اجابه على السؤال الحين بخصوص الوايد ناس كانوا قاعد يسالوني على المصاريف الجامعات ومصاريف المدارس الخاصه، ان الاسعار مرتفعه. بالامانه انا لا اعلم، لان انا ما ادري شنو كم مصاريفهم هنا عندنا في الكويت بالجامعات والمدارس الخاصه. بس اذا كانت المصاريف مو مثل الليبر اللي يعطونك اياه او الكواليتي انت قاعد تاخذها، يعني مثلا لما تروح اللاب مو مثلا هذا، لا، من ذيك الساعه لازم يصير انفستيجيشن في الموضوع، لازم يصير ان في ناس تطلع من وزاره التربيه تشوف هل الجودة التعليم في المدارس الخاصة في الأسعار المحطوطة تساوي الخدمة، ولازم مثلا يحطون لهم تقايم. يعني مثلا يكون تقييم مثلا مثلا المدرسة هذه مثلا تقييمها مثلا 10/10، تقييمها 8/10، قد ينزل تقييمها بعد شهرين أو ينزل تقييمها بعد سنة. هذه يشجع على المنافسة وتطوير جودة التعليم من ناحية اللي هو المدارس سواء كانت حكومية أو سواء كانت خاصة. فهذا إجابة على الأسئلة اللي أنتم سألتوني إياها من ناحية اللي هو التعليم. انزين، بخصوص مثل ما تكلمت انا بخصوص تحسين معيشة المواطن، في امور كثيرة قد تكون فيها زيادة رواتب، قد تكون في بديل استراتيجي،
وفي بعض الناس سألوني على بخصوص اللي هم موظفين الحكومة الزيادة السنوية اللي 20 دينار. أنا أتفق معاكم it's unfair بصراحة مع الانفليشن والستاغفليشن اللي احنا عندنا في الماركتس وعالميا، مو بس عندنا في الكويت، احنا عالميا يعني الانفليشن والستاغفليشن احنا عالميا لما يتأثر هم احنا نتأثر. انزين أنا أشوف بالفعل أن بصراحة is inappropriate يعني 20 دينار في السنة. بصراحة أنا أشوفها جدا يعني غلط، هذا رأيي الشخصي. زين المفروض يمشي مع تماشيا مع اللي هو السوق، تماشيا مع الدولة، تماشيا مع العملة، تماشيا مع أمور كثيرة معقدة أنا ما راح أدخل فيها في الديتيلز. عرفت شلون؟ بس أنا أحب أتكلم في أمور نوعا ما، بس أحب أعطي عناوين عامة عشان الناس تفهم والناس تعرف إن شنو الأحسن. فالأفضل في هالأمور أن تشكل أمور مادية وتشكل لجنة مالية وتحاول تلاقي لها الحلول في تصليح، أو عشان ما بيغشش بعض الأعضاء مجلس الأمة يعني يشوفون الفيديو بعدين مرشحين باكر يقولون يتكلمون نفس كلامي. لا واحد يقول لي علي أبيك شنو؟ علي أبيك تكون جدي، ما أقدر. زين المهم بس احاول والله احاول اكون جدي بصراحه، احاول اكون جدي. شفتوا شلون بالفيديو شلون كنت انا جدي. المهم بخصوص الحين الشباب بخصوص الحين في امور لازم تنعاد دراسه فيها، وبصراحه هذه امور وايد ناس مواطنين انظلموا فيها، هي سالفه بيع الاجازات. بيع الاجازات لازم يتردونها بصراحه، لان في ناس ما غذوا ما باعوا اجازات بصراحه، كانوا خاشين حق وقت معين، وفي ناس باعوا الإجازات انزين عليهم بألف عافية، بس لازم ترد هذه بيع الإجازات حق المواطنين، لازم يردونها. انزين فإن شاء الله تنحل الأمور ونقعد احنا نشوف الأمور هذه كلها، وإن شاء الله في إن شاء الله يعني توصل لهم الرسالة ويعرفونها. بخصوص الحين الاتصالات، انزين الحين الاتصالات عندك لازم يطورون البريد لازم يتطور. انزين البريد لازم يتطور. اسعار الانترنت والتليكومينيكيشنز والكوميونيكيشن والباك اب، اللي انقطع الانترنت باكر قطعوا بالبحر، قصوا نفس اليريور اللي عضه. راح نروح فيها ما في انترنت. فلازم وزير الاتصالات يتفق من الحين يسوي له باك اب حق الموضوع هذا، يا انه يدور له يعني انه يروح يكلم له ايلون ماسك، يدور له موضوع يطير لنا قمر صناعي حقنا احنا بروحنا نسوي باك اب ثاني حقنا، او انه نحط له باك اب كيبل ثاني. فهذا جدا موضوع مهم. والاسعار الخدمات حق الانترنت حق السيرفيسز، هوم براند سيرفيسز حق البيوت، فهذا جدا جدا مهم. الحين اسئله شباب، والله اسئلتكم وايد، فانا كثر ما اقدر احاول اني اقصر على الوقت بس عشان اجاوب على اسئلتكم. ما بيعطيكم محاضره واقول لكم قصه واقعد اقط نغزات، لا انا ما انا بعطيكم حلول، وان شاء الله الحلول عاد تفيدكم كلكم، وان شاء الله توصل، وان شاء الله تفيد الجميع وتفيد المواطنين كلهم ان شاء الله. يعني اتمنى الخير حق الكل والله العظيم. الحين بخصوص الأسئلة الأخيرة سألتوني إياها، الأسعار السلع. الحين الجمعيات في يقولون بعض الشباب يقول في جمعيات أسعار تختلف عن أسعار الجمعيات الثانية. هذا إن شاء الله راح يصير توحيد أسعار السلع عن طريق اللي هو وزارة المالية، وعن طريق إن شاء الله وزارة التجارة، راح يكون الأمور إن شاء الله فيها تدقيق أكثر، وراح تتعدل إن شاء الله في الأيام الجاية. وإحنا إن شاء الله ننطر يعني في اجتهادات بصراحة جدا جميلة من الوزراء، ومتفائلين خير ان شاء الله. يعني اعطوهم فرصه الحين، احنا اعطوهم فرصه. ذيك الساعه انت ما لا تحكم، انطر شويه، تو شهرين بسم الله الرحمن الرحيم، شهر ونص، شهرين، يعني يحتاج له وقت. يعني هو لازم يحتاج له وقت، يحتاج له دراسه، يحتاج له يفهم الوضع، يحتاج له يشوف، يحتاج يعني تخيل انت فجاه كذا مره واحده يدخل يلا تعالوا اشتغل، هم يحتاج وقت. يعني انا اشوف الامور ان شاء الله، يعني انا كوجهة نظري الشخصيه اشوف الامور يعني ما شاء الله راح تتحسن للاحسن والوايد احسن. الحين احنا لازم اول شيء نعدل الاخطاء بعدين نطور. يعني اول شيء لازم نعدل الامور اللي الاخطاء اللي صارت والصيانات، ما في اخطاء يعني، هي بس مجرد امور بسيطه ان شاء الله راح يعني نقدر نحلها، وبعدين ان شاء الله عاد نبدي في السكك الحديد والطاقة والأمور إن شاء الله اللي فيها تقدم وازدهار البلد، هالأمور إن شاء الله يعني سهالات. يعني الحمد لله احنا عندنا يعني رأس مال جدا ما شاء الله قوي، وعندنا ما شاء الله عقول يعني جدا جميلة، والحمد لله يعني احنا وضعنا المالي جدا قوي، فما عندنا وضع استقرار.
فما داعي نحاتي، يعني ما له داعي تحاتي ايا كان، خصوصا الاول الاخير الناس كلها قاعده تحاتي على سالفه موضوع الجنسيه. بصراحه اكثر مسجات قاعد اخذها انا علي ايش رايك بالزعم الجناسي. المهم يعطيكم العافيه يا شباب، وان شاء الله اشوفكم في الفيديوهات الجايه. المهم انا راح اسوي ان شاء الله يعني في كل اسبوع راح احاول مع اسئلتكم، وراح ارد اجاوب عليها ان شاء الله في الايام الجايه. اذا قصرت سامحوني شباب، لان ما بطول عليكم، ما بيكم تملون. واذا في اي استفسار في اي شيء عندكم اياه انا حاضر. يعطيكم الف عافيه، واشوفكم ان شاء الله على خير، ويعطيكم العافيه ورمضان كريم.